حميده كي نكملو اغسل الطاروشه هذيك. OK معلم. شفت ال plâtrier هذا كيفاش دار الحيط؟ ما دوزالوش كاع، بصبعك تثقبو زعما باش يسلك ويروح. شفت كيفاه؟ دوك يجي المقاول نبيعوه. خلي انا نبيعلو. تعيش، خلي انا نبيعلو. قلت لك انا اللي نبيعلو، sinon دوك نحاوزك. اسكت اسكت، هاو جا، اسكت. السلام عليكم. وعليكم السلام. خويا المقاول، حبيت نبيع ال plâtrier. ايه، حبينا نبيعوه حتى انا. واش كاين؟ نهضروا. ما فيناش مليح، الحيوط تمسهم يتهتوا. اياه، déjà قلت له مالك ولينا في التبياع، ضارك تشوف. لا لا لا، استر ما استر الله. هو ثان faïence لصقوه غير هكاك، تاع قص يطيح. اودي يسلكو برك، خلونا نكملوا ال projet ونروحوا.